نتوما كي كتشاهدوا المشاهدين ديالنا، biscuit، نوتيلا، كلشي كاينه. دابا تنديرو la couche première ديال la mousse ديالنا، ومن بعد غنزيدو couche deuxième، من بعد غنزيدو بيسكوي ونزيدو نوتيلا من الفوق بهذا الشكل هذا. خليكم معنا من الاول حتى الاخر. كتشاهدوا غنزيدو نوتيلا بهذا الشكل هذا. كي كتشاهدوا المشاهدين ديالنا، من بعد ما درنا هاد l'étape هذا، غنزيدو دابا la mousse من الفوق بهذا الشكل هذا. درنا نوتيلا، درنا بسكوي، دابا غنزيدو la mousse من الفوق باش تجي finition ديالها، ومن بعد غنزيدوها كاكاو من الفوق. زيد. هما المشاهدين ديالنا، غنزيدو دابا كاكاو من الفوق وغنسواني داكشي وغيدخل ان شاء الله للثلاجه. نتمنى تنال الاعجاب لكم هذا la recette هذا. مرحبا بكم المتابعين ديالنا والمتابعات ديالنا. كيف كتشاهدوا بهذا الشكل هذا كيديروا الكاكاو. نتمنى هذا la recette تنال الاعجاب ديالكم المشاهدين ديالنا والمتابعات ديالنا. دعمونا، بارطاجيو المشاهدين المشاهدات ديالنا. كي كتشاهدوا ديما مع الشيخ حماده. نتمنى هاد la recette تنال الاعجاب ديالكم. هنا تنبذلوا مجهود كبير باش كنوصل لكم هاد ال petit vidéo هذا. ان شاء الله نتمنى ان الاعجاب ديالكم. كتشاهدوا الشكل النهائي ديالو. هما كي كتشاهدوا المشاهدين ديالنا، كنزيدوا la couche ديال نوتيلا من الفوق بهذا الشكل هذا. ملي زدنا الكاكاو كنزيد دابا نوتيلا بهذا الشكل هذا. نتمنى تنال هاد la recette الاعجاب ديالكم، جربوها، مرحبا بكم. نتمنىكم بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، مع les amis ديالكم، مع la famille ديالكم، المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا. وما كنساوش l'équipe ديالنا اللي كتخدم معنا وكتساعد معنا باش كنوصل لكم هاد les vidéos هذا، حتى هما تنشكرهم. مرحبا بكم المشاهدين ديالنا، نتمنى تجربوها من الاعجاب ديالكم بهذا الشكل هذا. الشكل النهائي ديال التيراميسو نوتيلا ديالنا هي. دابا غنسدوها ونحاول باش ندخلوها شويه باش تبرد شويه عاد ديال الثلاجه، ومن بعد بصحة وراحة. هذا الشكل النهائي ديال التيراميسو ديالنا، بصحة وراحة. نتمنى الاعجاب ديالكم ومرحبا بكم مع الشيخ حماده، ديما يجيب لكم جديد. باش كل l'équipe اللي كتسهر معنا وكتخدم معنا في ال restaurant، كتساعد معنا، كتعاوننا باش كنوصل لكم هذا الفيديو. المتابعين ديالنا، المتابعات ديالنا كيتفاعلوا معنا، تنشكرهم بزاف، تنشكرهم بزاف من هذا المنبر هذا. مرحبا بكم، دعمونا فضلا وليس امرا. انتم الشكل النهائي ديال les plats ديالنا. شكرا بزاف ومرحبا بكم.